بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اليوم تم افتتاح معرض الملكة 2 في تاريخ 24/12/2024 بحضور سمو الشيخ محمد بن جمال القاسمي، الله يحفظه إن شاء الله. وتم افتتاح هذا المعرض والمشاركين والمشاركات كل من الأسر المنتجة اللي هم شرفونا وشاركوا في هذا المعرض. الحقيقة هي فرصة كبيرة للناس اللي عندهم إنتاجات محلية. الحقيقة اللي شاركوا كثير من الأخوات والشباب اللي هم عندهم أشياء خاصة مميزة شاركوا في هذا المعرض. الحمد لله رب العالمين. هذا المعرض تم تغطيته أيضا من قبل كثير من المشاهير السوشيال ميديا، وأيضا من كثير من الإعلاميين. نحن نوجه لهم الشكر. الحمد لله رب العالمين. هذا مكان جدا مناسب بالنسبة للمستثمرين. الحمد لله رب العالمين. دولة الإمارات وفرت للمستثمرين مثل هاي الفرص حتى يتم تشجيع المستثمر أيضا في دولة الإمارات. Today, alhamdulillah Rabbil Alamin, we are opening this our second event. We are companies Bazaar and event management company. Today was coming Sheikh Mohammed bin Jamal Al-Qasimi, he was opening this exhibition. I also hope in future, inshallah, all businessmen and women and also trader coming to invite in this exhibition because the UAE government he was give very good facility for the invoice staff.